3 شهور وخصهم يتبدلوا. هادو فيهم 3 شهور. وكاينين بالنسبة للعريسات اللي بغات دوز عرسه، ما كديرش les lentilles، بغات دوز عرسه ودير les lentilles، كاينين هادو ديال one day، كدوزي بهم نهار واحد وكتلوحيهم. حتى les make-up artistes اللي بغاوهم، سيلينا كيبيعوهم، زوين بزاف. انا درتهم ما ضرونيش، انا عيني حساسين بزاف، ولكن هادو عجبوني بزاف بزاف، خفاف على العين وكيجيو زويونين، فيهم لوينات زوينين. ها هو الكتالوج، انا غنصورو لكم دابا. هاد la marque اللي كدير هيفاء وهبي، هذا الكتالوج، شوفوا كاينين ديال نهار واحد، كاين الالوان اللي فيهم نهار واحد وديال 3 شهور. انا خديت منهم بجوج حيت جربت ديال نهار واحد، ما ضروني ما حتى حاجه، خفاف على العين. بالنسبة للعريسات اللي كتبغي دوز نهارها صافي وما عندهاش مع les lentilles تقدر.